والله ما اغشكم وانتم متابعين والله شاهد علي. تشوفون هاي الشعافير، هاي طلعت لي، كانت هنا تقريبا فارغة، بس من استخدمت الزيت السحري للشعر طلعت لي. طبعا ما اكذب عليكم، مو بس وحده، كنت اخذ كبسولات بريورين للشعر همين، لان الكبسولات تعالج فروة راس من الداخل، اما الزيت الشعر السحري يمه عنكبوت من الخارج يعالجه، فشي يكمل شي. دا تشوفون هاي الله وكيلكم، دا تشوفون شلون صار هذني لين طلع لي. طبعا صار لي شهور استخدمه، تقريبا 3 اشهر، وحبوب البريورين 2.5 شهر، الكبسولات مو حبوب هن، حتى هذني باعوهن. دا تشوفون حتى تعرفون والله اني ما اكذب عليكم والله، بس انتو اي شي تاخذوا لازم تستمرون عليه حتى تشوفون نتيجة. ما تقدرون تشوفون نتيجة من استعمالكم شي خلال اسبوع او اسبوعين، كل شي له كورس مدة معينة حتى تشوفون نتيجة.